سلام الغزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم لمسات ياسمينه. جبت لكم اليوم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، اللي هي صدور الدجاج اللي كيجيو مقرمشين وكيجيو لذيذ بزاف. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو هذا بصحه جيده. غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجوا صدر ديال الدجاج، شدوا الدجاج اللي كنكونوا نقيناهم من قبل من العدومه وكنقادوهم. دابا غادي ناخذ الموس وغادي نقطعهم في الوسط على هذا الشكل هذا باش ما يجيوناش عرض بزاف. وبالتالي دغيا يطيبوا. غادي نقطعهم هكا، نقطعهم من الوسط ونخليهم بحال هكا على هذا الشكل هذا. هادو نقطعهم شويه رقاق، وانتم كيبقى لكم طريقه الاختيار كيفاش تقطعوا صدور الدجاج ديالكم. غادي نكمل تقطع وغادي نرجع معكم كيف ما كتشوفوا. من بعد ما كملت القطع ديال صدور الدجاج ديالنا غادي نحتاج معلقه ديال الموطارد، عندي معلقه ديال الهريسه، عندي بيضه، وعندي 4 معالق ديال الابصار، عندي 4 معالق ديال التحميره البابريكا، وغادي نخلط المكونات ديالي كاملين. فما كتحتاجوش الملح لانه دايرين الموطارد ودايرين الهريسه فهي كافيه. الا درتو الملح غادي يجيوكم مالحين وما غاديش تقدروا تاكلوهم. غادي نخلط المكونات ديالي كاملين. من بعد ما نخلطهم غادي نخليهم يرتاحوا لمده ساعه اولا ساعتين اولا شحال ما بغيتو. يمكن لكم ديروهم الصباح وطيبوهم في العشيه وقت اللي بغيتو. غادي نحتاجو شويه ديال الطحين، طحين الضب. عندي 4 معالق ديال التحميره البابريكا، وعندي 4 معالق ديال الابزار، وعندي شويه ديال الملح، وغادي نخلطهم مزيان. دابا غادي ناخذ صدر الدجاج وغادي نحطو في الطحين مزيان. من بعد غادي نحطو في داك الخليط اللي كنا رقدنا فيه الدجاج، وغادي نعاودو في الطحين. وغادي نكون انا سخنت من قبل الزيت حتى يسخن لينا مزيان.
من بعد غادي نبداو نقليو الصدور الدجاج ديالنا. فهاد الطريقه هذه كتجي زوينه بزاف وكيجي الدجاج لذيذ بزاف. كنتمنى تجربوا الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. فهي طريقه سهله وعمليه ودغيا كيوجدوا. فالاغلبيه ما كيبغيوش ياكلوا صدور الدجاج، ولكن بهذه الطريقه هذه فهو كيجي رطب بزاف وكيجي زوين وما غادي يشبعوا منه. من بعد ما طاب الزيت غادي نبدا نقلي في صدور الدجاج على هذه الطريقه هذه حتى يطيبوا لينا من التحت. من بعد نقلبوهم. فوالا البنات، ها هما صدور الدجاج ديالي كيف ما شفتوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين وكيجيو مقرمشين. كنتمنى تجربوا الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. فهي طريقه سهله وعمليه واهم شيء كيجيو لذاذ. غادي نحتاج خبز ديال الهمبرجر او لا يمكن لكم تستعملوا اي خبز عندكم. فانا تجهيت همبرجر وقلت نصايبو، وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش معكم. بالنسبه للاصوص غادي نحتاج معلقه ديال المايونيز، معلقه ديال كيتشوب، عندي معلقه اولا 4 معالق على حسب الذوق ديال كل واحد ديال الهريسه اولا هوت صوص، وعندي معلقه اولا شويه ديال لاصوص ديال الفرomاج. فهي كتعطي واحد اللذه رائعه. ودابا غادي نخلط المكونات ديالي كاملين حتى ينسجم الخليط ديالي. من بعد غادي ناخذ شويه ديال لاصوص غادي ناخذ صدور الدجاج غادي نحطهم بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي نحتاج شويه هذا شويه الطماطم اولا شويه الخس. فيمكن لكم تستعملوا اي حاجه عندكم. وبالنسبه للاصوص يمكن لكم تزيدوا معاها شويه ديال كورنيشو. ايوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الهمبرجر ديالي. فهو كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي رائع شكلا ومذاقا. كنتمنى تجربوا الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء.